زوج حوايج décisifs ما يلقش تلعب بيهم parce que يلعبوا بيك، يقرروا المصير تاع الملف نتاعك تاع la régularisation، يا ينقبل يا ترجوتا. معكم سامي كونسلتين كيما العاده، ديما راسي مع سامي. يا جماعة اللي راكم تتبعوني بلا ما دايرين abonnement، دروك ما تنعلوش الشيطان، هذه ماشي خدمه، هذه كاع راك تتبعني عجبك المحتوى، هادي رانا abonnement، دير like و partager l'information مع خوتك يستفادوا. نحكي لكم اليوم على le casier judiciaire. هذا ال casier فيه ثلاثة، ال bulletin numéro 1 و 2 و 3. لازمكم تعرفوا هاد الحوايج باش ما تغلطش. ال numéro 1 ينكتب فيه كاع les condamnations pénales، معناتها كاع الاحكام على الجنح، donc الاحكام بالسجن النافذ، الاحكام بالسجن مع وقف التنفيذ avec sursis، les amendes يعني الغرامات، و les interdictions et cetera. هذا يشوفوه غير les autorités judiciaires، يعني les juges و les procureurs. ال bulletin numéro 3 وهو ينداروا فيه كاع les condamnations pénales تاع الحبس النافذ اكثر من شهرين، وتلقوا فيه تاني certaines interdictions، يعني كاين اللي يحكموا عليه بالمنع باش يخدم مع les mineurs، بالك يكون pédophile ولا حاجه. وهذا هو ال casier اللي demander directement في انترنت، عندك le lien internet تدخل demander bulletin numéro 3 ويوصلك الدار، y a pas de problème. ال bulletin numéro 2 هو اللي يهمني في هذا الفيديو، خاطش الناس بزاف تتعامى عليه، بصح هو مهم بزاف. علاش؟ parce que هو اللي طلعوا عليه الادارات العمومية كيما les ministères و les préfectures et cetera، و aussi les employeurs، يعني les patrons اللي يخدموك، que ce soit في la sécurité ولا في les écoles ولا تخدم مع les mineurs ولا في la douane et cetera، يعني الاشغال اللي تكون حساسه. وهذا généralement ما يكونوش فيه كاع الاحكام، كان صوالح تاع des contraventions، مخالفات، كلش ما ينحطوش في ال B2. عليها لازم لكم دائما تطلعوا على ال B2 كي يكون عندكم شك. يبقى لنا le TAJ، ال fichier numérique تاع la police ولا gendarmerie، نحطوا فيه، ردوا بالكم، les gardes à vue، les plaintes، يعني اللي déposé بيك plainte، les enquêtes en cours ولا même les enquêtes اللي نغلقوا، وحتى des fois les affaires qui ont été classées sans suite. وعلاش هاد le TAJ مهم؟ خاطش اول حاجة كي تحط demande تاع titre de séjour نتاعك ولا demande de naturalisation، la préfecture تشوف le casier judiciaire وتشوف le TAJ. فهمتوا ولا مازال؟ اللي فهم فهم واللي ما فهمش معاوده في الطعام. Non, je rigole. خلونا les questions تاعكم في les commentaires، ان شاء الله نجاوبكم. في فيديو جاي ان شاء الله نحكي لكم على l'OQTF، l'IRTF و l'ITF وال signalement SIS pour الناس اللي ما يعرفوهمش. كاع تريقلوا باذن الله. السلام عليكم.